انت عارف لغايه دلوقتي في ودني الاغنيه اللي انت غنيتها ودن عبالين وكانوا من عجاق القل كرص ماشي بلون وما دعوا من عزاء قل لي ايوه دلوقتي معناها ايه؟ انت عارف الاخيره دي معناها ايه؟ معناها انك ايه الباب اللي يجي لك منه الريح سد واستريح شيء في المنطقه دي كده فاهم حكمه ما هو عدل عدال ما هو ده يعني الباب اللي فاهم اذا يعني الواحد ده عارف الشيء ركز جدا في اللي انا بقوله ما بين السطور والهبل ده في حاجه تمام ماشي انا هاخد منك غنوه اطلب منك تكتبها وانا الحنها انت عارف عشان اكتبها لك دي اولا هي 3400 بيت مبدئيا فانا دلوقتي غنيت لك 7 8 احنا مع بعض اغنيه للاجيال الجايه ان شاء الله وهيفهموها ان شاء الله والكائنات الجايه وهيدونا بالجزم والكائنات الجايه يعني لو حد زعلان منك وانت عايزه يسمعك او عايز انت تصالحه يعني جت في بالي اغنيه انا زعلتك في حال الله يا بهاء يا سلطان طب ايه يا حبيبي هي الله بتداري عينك ليه ربع له تيجي في عينيا وحكايتك في حاجة مش عادية قول لي يا حبيبي حاجة ما تصعبهاش علي أنا مصمم مش ماشي قبل ما تتكلم حلو أوي ما أقدرش أسيبك تتألم ساكت يا حبيبي ليه أنا مصمم أقول مش ماشي قبل ما تتكلم ايوه يخرب بيتك مش حاسس مش عارف اقول لك ايه طب بمناسبه بهاء تمام بجد بقى اديني واحده على عود لبهاء من اختيارك بهاء ما شاء الله حاجه كده فيها ايه دلع يعني عايزين بقى ليه مانجا بادي يا بلدي الحبايب نقول طلع في دماغي ردي عليه ردي عليك وتنزل لي بنتاح دماغي ونطلع هناك ونسهر وندعو بالليل تعالى دلعك قولي ايه يمنعك لو في مزة حلوة يلا انا تعالى قلبك قولي مين يبهدلك تعالى نروح في داهية الليلة يلا ابسطها لا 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 تعالى بهدلك قولي مين يقندلك لو واحدة حلوة جاية يلا بينا طلع في دماغي اعدي عليك وتنزل هناك وتطلع لي نطلع المعادي ونخرب هناك نروح في الهباب وتطلعني تعالى شندلك وقولي مين يبهدلك تعالى اديك في بقك تيجي تقولي احملك تعالى عايز ابقى جنبك انت مش هنا تعالى ابقى خلص يلا عندنا يلا جميلة دمرنا التراث يا يفعي سمحنا يا بهاء والله باظ التراث وريني العود التحفه بتاعك عشان عنده عود يا جماعه انا اصلا معليش في الحاجات دي مش خبير بس هو عنده عود سبيشال وعليه الصوره بتاعته مرسومه يفهي نفسه ده. حاجه كده ايه تحب تتفرج عليه اتفرجنا بسم الله ما شاء الله يعني بص شكله حلو ازاي ده جاني هديه اتفاجئت بيه بينه سنه عشان كاميرتك ايوه بس كده شكرا ده وده ده 800 جنيه يا جماعه اللي عايز يشتري ابعت لنا بعد الحلقه نخليه قصاد كده ولا كاش لا مش هنبيعه طبعا تمام فاتفاجئت بيه ده اللي صنعه اسمه ماريو ابن صانع الاعواد الاول في الوطن العربي المصري اسمه الاستاذ موريس شحاته اصلا والده
الله يرحمه فاروق شحاته برضو صانع أعواد رائع. أوكي. يعني العود بصناعة مصرية. مصرية وأبا عن جد. الله. فحاجة رائعة. ورسم لك صورتك عليه يا جمال. اتفاجئت. أيوة. الهضبة عمل حركة لذيذة قوي من فترة كده ودي من الحاجات اللذيذة في عمرو يعني ساعات يعمل حركة كده تبين لك قد ايه هو جامد. نزل غنوة هو حتة منها كده وقال للناس كلها تغنيها معاه يعني عارف. فبقى مصره كلها في ليلة بتغني الغنوة بتاعته. الله. اقول لك ايه الغنوة دي بقى اللي هي بتاعت محسود على عودك يا جميل على دقة عود اتمايل ميل بعض اللي انا دوقته كله بيجي فواته قدامنا طول الليل مواليل. الله الله. انا وانت بميت لما مش محتاجين لام لما بشوفك ايوه بنسى انا مين. انا وانت بميت لما مش محتاجين لما يخرب بيتك بنسى مين. تعمل ايه او تستخدم غنوة في ايه لو انت جعان تعمل ايه؟ يعني انت جعان تغني لهم ايه في البيت؟ يعني انا قالوا لي اصبر شوية هقول لهم صبري تاني هو قلبي لسه داب الاولاني. انا فاكر الاغنيه اللي يا بتاع الرمان لا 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 رمانك دبلان اخدت ست الكل لا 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 يا بتاع الياسمين لا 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 عايزين ناكل فين خلص ام الليلة انا عايز يا لا سندوتش يا ولا اي حاجه يا ولا قعدتني لا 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 يا ولا ولا طب هات لي البوفتيك بوفتيك وهات حته كيك اصبر بيها القلب وجبه البيك لا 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 وحتى الليل ليا وليك لا لا عنده غنوة على مصر حلوة يا جماعة لطيفة الله جدا انا بحبها وتغنيها لنا كده يا سلام. ده انا اتشرف. ده انا الاغنية دي والله يعني حاجة غريبة حصلت. الكلام واللحن وكل حاجة كل حاجة في ربع ساعة كأن حد قال لي سمعني الاغنية في ودني. جبت ورقة وقلم وكتبت الاغنية وكل حاجة واللحن وكل حاجة. كلمت الاستوديو بكرة على طول وتسجلت. فأنا أتشرف أتشرف إن نغنيها. يلا. اسمها مصر جميلة. مصر جميلة. كلماتي وألحاني. مش أنت بس اللي بتسأل دي مصر عاملة إيه. مش أنت بس اللي في قلبه بيحطها وفعنيه. أطمنك مصر جميلة وحلوة أوي أوي وأصيلة. أطمنك مصر جميلة وحلوة أوي أوي وأصيلة. ده احنا اللي كلنا حواليها لو تتوجع نجري عليها. ده احنا اللي كلنا حواليها لو تتوجع نجري عليها. بنحب مصر واهل مصر كلنا في ده مصر. بنحب مصر واهل مصر كلنا في ده مصر. بطمنك مصر جميلة وحلوة قوي قوي وأصيلة. أطمنك مصر جميلة وحلوة قوي قوي وأصيلة. النيل بيبعت سلامه ما تخافوش عليه. الفجر شقشق ظلامه والعمر لسه هو فيه.
اطمنك مصر جميله حلوه حلوه قوي واصيله اطمنك مصر جميله وحلوه قوي قوي واصيله يحرسها يحفظ غلاوتها مصر العظيمه وسرتها يحرسها يحفظ غلاوتها مصر العظيمه وسرتها بنحب مصر واهل مصر وكلنا فدا مصر بنحب مصر واهل مصر كلنا فدا مصر قول قول بطمنك مصر جميله وحلوه قوي قوي واصيله اطمنك مصر جميله وحلوه قوي قوي واصيله يا اخي شكرا والله حلو والله حبيب قلبي والله حلو جدا ومصر تستاهل اكتر واكتر واكتر. Kick, kick, kick,